احكي لك ليش شيء. تشرين منو دارها؟ مو احكي لك شيء، الماكينة. احكي لك شيء. أنا تشرين كنت- منو دارها؟ راح اقول لك شيء. تشرين من دارها، انت ناطق باسم الحكومة وتعرف، انا ما اعرف. زين، لا لا. انت اقرب، انت اقرب، انا ما اعرف. ناطق اسم الحكومة بعد أنت تشرين، بعد تشرين. انت اقرب، انا ما اسولف. انا تشريني حقيقي، مو أنا صاحب تشريني شراره حقيقي. تشرين. انا اقول لك شيء، انا لا اللي لا لا، اكو شراره تشرين واكو تشرين. انا شفته. شراره تشرين أي. كانت بفعل خارجي، اما تشرين الحقيقية لا، انا من اي عندها شراره هذه؟ وملايين. اي شراره؟ أقول لك، 40 مليون عراقي وياها. باكر الكهرباء ماكو ببغداد. تفضل، اسالك تفضل. سؤال، باكر تفضل. الكهرباء اذا ماكو ببغداد، واذا ماكو خدمات، واذا ماكو امور اخرى، كمل. ما راح يصير الناس تطلع ويقولون والله هذا من جوعنا ومن عطشنا ومن كهرباء ماكو؟ ليش سموها هاي هاي شراره؟ تشرين، هاي تشرين. ليش سموها شراره؟ هاي تشرين. من جوع الناس. منو اللي ومن ظلمها؟ حركة؟ منو ظلمها؟ الشرارة مين؟ اذا النظام شرارة؟ السياسي تفوته هيك فوته، واكو ناس تحركه، فلا خير بهذا النظام السياسي. عمي. لا خير بهذا النظام السياسي اذا تفوت من جوال ماي والفلوس. إيه. شلون؟ يحتاجون الى وين مؤامرة كنتوا؟ اخرى. وين كنتوا؟ يحتاجون الى مؤامرة اخرى. شو عليه الكاظمي؟ لازم يجي صاحب مؤامرة تشرين. انا ما قال الكاظمي. لا شنو؟ يحتاج لنا مؤامرة اخرى، شنو يجي صاحب المؤامرة؟ مؤامرة شوف تشرين خليني أقول لك شيء حتى واحد. ينقذنا.